فيهم لما سمعت الخبري أعصاب جسمه من الفزع خافوا. سألت حكيم عن ابنها هي، ألا شو اسمه عطيني أوصافه. ابني حلو بعيون عسلية، غنوج أمه أحلى شخصية. فقدته أنا مبارح من عشية، اسأل لي رفاقك في حدا شافه. غص الحكيم قدامها تنهد، عارف ابنا بالحادث استشهد. خبى الخبر خاف وتردد، لا يا أمي ما حدا شافه. خلص الحكي عشفافها بسكوت، وبلش حلم الرجع بلا يموت. صرخت ما بدي منك يا بيروت، إلا ماشي من ريحة اكتافه، إلا ماشي من ريحة اكتافه. اكتافه اكتافه، ليكن تحط راسي على اكتافه.